اليوم جمعت لكم كاع الوصفات السهلة ديال المعجنات ساندويتشات والأفكار السريعة. تابعوا معايا. شهيوة سريعة ولذيذة. خذ العجينة، دهنها بخليط الزبدة مع الثوم والمعدنوس، زيد الفخوماج ودخلها للفران. تقطيعة صغيرة كتعطي قرمشة ولا أروع. السلام عليكم. اليوم عندي لكم اقتراحات لساندويتشات صيفية لذيذة بزاف وسهلة. نديرو شويه تاع المايونيز والخس في الباغيت ديالنا، نديرو بيض مسلوق، طماطم والكيتشب مع شي عصير بارد، وها ساندويتش واجد. ناخدو البطبوط او الخبز العربي، نديرو صوص الثوميه وبيض اومليت، نضيف عليه بطاطا مقلية أو محمرة في الفران مع الكاتشب، نضيف الخيار مخلل وشوية تاع البقدونس والبصل من الفوق، مع مشروب بارد وبالصحة والراحة. ناخدو الباغيت ديالنا ونديرو بصلة ومن بعد طماطم، نزيد الكفتة ديالنا والخيار مخلل، شويه نتاع الكاتشب، ناخدو البطبوط او الخبز العربي، نديرو مايونيز، زيتون خضر وتون، نضيف عليهم البصله، طماطم، فلفله، شويه تاع المعدنوس والمايونيز من الفوق. وهذا هو الاقتراح، وبصحة وراحة. ما تنسوش لايك وتعليقاتكم. بسلامة. ناخدو عجينة البيتزا وكنديرو فيها لاصوص طوماط غير في نصف واحد، كنضيفو الكفتة، الزيتون الخضر، بقدونس وكمية سخية من الموزاريلا. من بعد كنسدوها بالنصف الثاني ونورطو علوها مزيان. دابا غادي ندهنو الفوق بشوية تاع لاصوص طوماط، من بعد نضيفو عليه جبن مبشور من الفوق وندخلوه للفرن يطيب من التحت ويتحمر من الفوق. بصحة والراحة، جربوها كتجي واعرة. هذه طريقة زوينة للبيتزا، جربوها وردوا عليا الخبار. كنحطوا العجينة ديال البيتزا هي الأولى، كنديروا فوق منها الموتزاريلا ونغطيوها بعجينة رقيقة من الفوق. غندير لاصوص طوماط وغندير السلامي والبصلة والفلفل الألوان والزيتون والجبن تاني، ندخلوها للفران طيب وتحمر. بصحة والراحة، جربوها كتجي واعرة. اليوم عندي لكم اقتراحات متنوعة لساندويتشات بخبز التوست. في خبز توست محمص نضع المايونيز ثم الخس ثم شرائح الطماطم ثم الدجاج المطبوخ ثم جبن الشيدر ونغطيه بقطعة توست أخرى. في خبز توست محمص نضع المايونيز والكاتشب ثم الخس ثم شرائح الطماطم ثم بيضة مقلية ثم السلالمي ونغطيه بقطعة توست أخرى. في خبز توست محمص نضع الجبن الكريمي ثم السبانخ ثم شرائح الطماطم ثم السلمون المدخن ثم شرائح الأفوكادو ونغطيه بقطعة توست أخرى. في خبز توست محمص نضع الخردل والمايونيز ثم الخس ثم شرائح الطماطم ثم الرست بيف ثم جبن الشيدر ونغطيه بقطعة توست أخرى. في خبز توست محمص نضع المايونيز ثم الخس ثم شرائح الطماطم ثم سلطة التونة ثم شرائح الخيار ونغطيه بقطعة توست أخرى. في خبز توست محمص نضع الزبدة والمايونيز ثم شرائح الديك الرومي التركي ثم جبن الشيدر المذاب ثم المخلل الشرايح ونغطيه بقطعة توست أخرى. في خبز توست محمص نضع الكاتشب ثم الخس ثم شرائح الطماطم ثم أومليت البيض المطوي ثم شريحة جبن سويسري ونغطيه بقطعة توست أخرى.
في خبز توست محمص نضع الجبن الكريمي ثم أوراق السبانخ ثم شرائح الطماطم ثم شرائح الخيار ثم شرائح الأفوكادو ونغطيه بقطعة توست أخرى. صباح الخير، عمركم جربتوا المسمن مع البيض؟ وصفة سهلة وكتجلديدة سواء كوجبة فطور أو عشاء. جربوها بهذه الطريقة الضبط وشاركوني تجاربكم في التعليقات. صباح الخير عليكم. اليوم عندي لكم 4 اقتراحات ديال الفطور بالمسمن المغربي. نبداو بالمسمن مع جبن والعسل. ساندويتش بالمسمن والجبن والبيض أومليت. المسمن بزبدة والعسل وزعتر مرشوش. ساندويتش بالمسمن مع جبن وخس والسلمون أو التونة والخيار. اليوم غنعطيكم أفكار للعشاء بدون عجينة وبدون مجهود. تبعوا معايا الفيديو للآخر. عندك خبز توست شايط، ها كيفاش تحضري به بيتزا سهلة ولذيذة في دقائق. عندك باغيت شايطة، عمرها بالكفتة والفرماج ودخلها للفران. إلا بقى عندك خبز تورتيلا في الثلاجة ديري به هاد الوصفة سريعة ولذيذ. إلا بقات عندك الخضرة شايطة من الغدا، ناخدو الخضر ونطحنوهم مع شوية تاع الكريمة حتى نحصل على قوام سوب. مقادير العجينة كاملة في أول تعليق. نضع الكفتة ثم البيض مع الكريمة من فوق وندخلها للفرن.